لا شو عم بتساوي يا اخي؟ شو عم بتساوي؟ سيجارة. شلون يعني عم تساوي سيجارة يعني؟ سيجارة نظامية يعني، سيجارة. أول مرة بسمع سيجارة. طيب ده مش في سيجارة نظامية؟ أعطيك الصراحة، حشيش. في جماعة أعطوني شوية حشيش فقلت بنشربها سوا. طيب أخي أنت ما بتعرف إنه الحشيش محرم؟ هلا وحدة إيش بس، يلا يا أخي واحدة ورا واحدة والله. يلا يلا. مشكلة يعني. أنا مشانك، أنا علي أنصح. أنت مثل أخي. الله يبعدك عنه. يعني شو بتستفيد أخي بس تحشيش؟ هلا أنت سكوت، شو معلم؟ حبيب القلب، حبيبنا اللزم. أنت اللي رحت. معلم شد شد، خليها تتغلغل بأعماقك. يعني شو بتحس لما تحشيش؟ هيك أنت إيش بدك؟ إحساس. شو؟ برلون. أبو العبد؟ جرب. أنت صحيح ما بتدخن بس جرب. الله يخليك. يعني يعني لو سيجارة، لو سيجارة على فكرة ممكن، بس أنا واحد فيها. جرب يا أخي. طب بس قول لي قول لي شو بتحس يعني فيها؟ أنت جرب أنت. قول لي شو إحساسك؟ لك طارت السيجارة خلصت، جرب كرمالي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. شو عم تاكل انت؟ اصحاب اصحاب على صدرك، هذا ما بيعرف يدخن يا زلمه. ولا مرة مدخن. اصحاب اصحاب لجوا، خليها تتغلغل، خليها تتغلغل. واحدة ثانية، واحدة ثانية، خليها تتغلغل في اعماقك. يا لطيف. لا شو معلم؟ احلى رواق علي، احلى حبيبي. الله حيو ابو علو. سيجارة معلم. امشي امشي. Immer da, wenn alle Stricke reißen. Einfach so, wir müssen nix beweisen. Ich trete die Pedale, du hältst meinen Rücken. Fahrrad aus dem Park, erst morgen früh.